وبركاته. اليوم عندنا موضوع تكملة الفيديو السابق اللي نشرته بالبداية عن شلون نسوي حشوة أملجم restoration. اليوم راح نكمل البارت الثاني شلون نسوي cavity preparation. راح أول شي أشرح لكم بشكل نظري ايش راح نشتغل احنا وشلون نشتغل ومين نبدي ومين نبلش بشكل شوية مفصل، ونذكر أغلب النقاط المهمة إن شاء الله تكون كافية. طبعا شيء كلش مهم يعني كنت أعرفه أنت كطالب طب أسنان. نبدي يلا ليتس جو. أول شي عندنا الاناتوميكال لاند مارك. زين، اناتوميكال لاند مارك. نجي هنا للموضوع. هذا رسم توضيح رسمته للسن، يعني إن شاء الله يكون يفي بالغرض. هذا الرسم الكلوزر سيرفيس مال لور 7 اللي هو الماندوبولار سكند مولر. عندنا بالماندوبولار سكند مولر كاناتوميكال لاند مارك. عندنا الكاسبات فور كاسب تو بوكل تو لينجوال تقريبا تكون ايدنتيكال، يعني متطابقات بالمستويات تقريبا في شكل الكافيتات تقريبا شلون حرف الزائد تكون شلون شكل الزائد. عندنا الميجيال بيت سنترال بيت ديستال بيت، وعندنا الجروفات ميجيال ديستال والسنترال جروف واللينجوال والباكول جروف. المهم لين الجروفات عندنا اهم شي راح نركز عليها البيت والفشر اللي هو الجروف. ليش؟ لان المناطق اللي تكون اكثر عرضة انه يصير بيهن كريز. ليش؟ يصير امباكشن فود ويصير بيهن يعني تجمع الطعام، ويصير بيهن هواي شغلات، فراح يصير بيهن تجمع البكتيريا ويؤدي للكريز بشكل اسرع. فهن ذني راح اسمه اللي انه يتمثل دائما بكلاس 1 اللي تكون على الكلوزر سيرفيس او على الباكل سيرفيس موجود. مهم. فاحنا اليوم موضوعنا الكلوزر سيرفيس. البريبريشن راح نبدا اول شي بالراوند بير على البيتس اللي موجوده هنا، الميجيال والسنترال. وهذا الراوند بير الفكره انه يكون نسوي 1 ملم الوسط تقريبا. هو هذا راح نسوي هنا وهنا وهنا. فهذا الدبث مال هاي بس التب مال راوند بير مال بير راح تنزل عم نحصل على دبث 1 ملم. لطيف. انه بالفشر من الميجيال تو السنترال نمشي على الجروف اللي بالنص سنترال جروف، من الميجيال للسنترال ومن الميجيال ديستال للسنترال نمشي على الجروفات. فحصلنا تقريبا ربطنا البتات سوا الفشر الجروفات مشينا عليها والفشر ما ننزل بالجايفال زايد، يعني الدبث نحافظ على 1 ملم. نحاول نزود شوية عادي بس هو البقي على نحاول على 1 ملم. انه بنعدل اوتلاين فوم نشكلها، يعني نمشي على الجروفات نمشي على الكاسبات كاسب يعني نمشي عليهن. نحاول نسوي الاوتلاين فوم يجي يشبه هذا. شوف هاي الميجيال وهاي السنترال بيت، انا شوي ارفع لفوق وهنا سنترال فوسا هاي الديستال. المهم عندنا انه شغلات مهمة كون نشرحها على هاي خصائص الكافيتي كافيتي preparation. بيها خصائص هاي الكافيتي، يعني خصائص هندسية وخصائص كون تخليها بشكل صحيح عمود الحشوة تبقى يعني طول أكثر وما يتأذى السن والحشوة. خلينا نكمل أول شي preparation. ورا ما سوينا اوتلاين فوم بقى عندنا القاعية أو الفلور راح نستخدم الانفيرتد بير. راح بالانفيرتد بير نحقق خاصيتين الفلات بالبول فلور ونحقق الدبث 1.5 إلى 2. يعني الانفيرتد هو تقريبا راح يسوي خاصية ثالثة نحقق الكونفيرج بالكاسبات. ذن كل واحدة أشرح. أول شيء ورا ما سوينا الأوتلاين فورم نجي بالانفيرتد كون بير نمشي على الفلور الموجود كله هنا بشكل يعني مستوى واحد. راح كل irregularities ارتفاعات انخفاضات راح تصير مستوى واحد، يعني يصير قاع عدله مرتبة تشوفون. حلو. احنا بهاي راح نجي كمان تقريبا بقى تعديلات بسيطة بالاخير نضيفها فينيشنج. يعني عندنا الروتيشن والريزيستنس، لان مصطلحين راح نعرف شنو فكرتين هنا. عمود نفتهم شنو الكونفير، شنو الفلات والفلور، شنو ليش الدبث سويناها الجيد، ليش الكونفير، يعني كل الدنيا يعرفون. الروتيشن والريزيستنس. الروتيشن معناها الحشوة كنت تبقى بمكانها،
احنا سوينا حشوة، بس هاي حشوة يعني وراء عندنا راح نسوي بها الماستيكيشن تشوينج، يعني هذا ناكل القام وتصير يعني تنسحب، لان هواي سوالف يعني نكون احنا بقيها بمكانها. شنو الشغلات تخلينا الحشوة تبقى بمكانها؟ اول شي عندنا شو اسمه، عندنا الكونفيرج، هاي اول خاصية عندنا الكونفيرج. عندنا نشوف هاي الكونفيرج راح شنو راح تخلينا الحشوة ثابتة بمكانها. شلون الكونفيرج؟ شنو الكونفيرج؟ يعني احنا تخيل عندك سطحين، البلبل فلور والجسمة والكسب وول، هذني ما حنخليهن زاوية قائمة، شوية نخلي بين 5 دقري، مو أكثر من 5 دقري ميلان، لو هيك نسويها كونفيرج راح يصير هنا. الكونفيرج وين نخليه؟ على الكسبات وعلى المنطقة هاي هنا. زين هذا الكونفيرج نخليه 5 دقري، مو أكثر من 5 دقري، يعني نخليه زايد، لأن إذا خلينا زايد راح نسوي unsupported enamel. unsupported enamel يعني enamel تكون ماكو بيها support بدنتين، يعني بس enamel واحد ماكو دنتين جواه، فراح تصير هاي عرضة للفراكتشر بشكل سهل. فكون احنا نبتعد عن نوخر كل unsupported enamel. أي unsupported enamel يعني عندنا خلل بالسن، وهذا السن مستقبلا راح ينكسر المنطقة اللي بيها unsupported. زين سوينا الكونفيرج، عندنا بعد شغلتين، الميجيال وول والديستال وول، ذني ما نسوي كونفيرج. ليش؟ نسوي اما دايفيرج او ستريت، والافضل ستريت. زين واحد يقول ليش؟ ذني لين شو اسمه، ذني الانامل رود الستركشر مالته يكون شو اسمه، يعني يكون موازي. اذا سوينا بدايفيرج يعني قبل راح يسوي شو اسمه، يعني يسوي انسبورتد انما والمارجن حصل ويك، اذا المارجن فلما يصير المارجن ويك يحصل فراكتشر، فاحنا ما نريد هذا الشيء. فذني مهم، هاي الشغلة مهمة. زين الشغلة الثانية الفلات بالبل فلور، هم تعطينا تنشين. شلون الفلات بالبل فلور تعطينا تنشين؟ الفلات بالبل فلور اذا كان هو فلات ما راح الحشوة تروح يمنى ويسرى وتتزحزح، مثل لو كانت دائرية، مثلا تخيل شي دائرة ممكن تصير بها حركة، بس اذا هي عدلة ثابتة تصير. يعني تخيل عندك منحدر، يا هو تثبت الفتشي لما تخليه يثبت على منحدر، لو يثبت على فتشي مستوي، اكيد على فتشي مستوي. هاي تعطينا ماتر تنشن. زين والدوفيتيال مالته يعني هاي اضافه. الريزيستنس بيها شغلتين. الريزيستنس معناها انه نحافظ على الستركتشر مع ريستوريشن ومع توث، فاكو توث ريزيستنس وريستوريشن ريزيستنس. شنو ذني انه يعني ما يصير عندنا لا كسر فراكتشر لا بالتوث ولا بال ريستوريشن. شلون ما يصير عندنا فراكتشر بالتوث وريستوريشن؟ اول شيء نرجع كتوث، نبتعد عن انسبورتد انامل، ما نخلي انسبورتد انامل. كافو لاين كافو سيرفيس لاين انجل نسوي من 8 إلى 120 مو أكثر أو أقل يعني. شو اسمه، ما نسوي الكافيتي كلش وايد. المارجن نخلي مارجن يعني يكون بيه ثيكنس معين، يكون 1.5. اي هاي حنسوي توث ريزيستنس. زين الريستوريشن شنو؟ شوف اول شيء عند الريستوريشن الويدث مع الكافيتي، يعني من هنا لهنا هذا الكويث يكون ربع الانتركاسبال ديستانس، 1/4 اوف انتركاسبال ديستانس. شنو انتركاسبال ديستانس؟ المسافة بين التب مال الكسب هاي التب مال الكسب هاي لو فرضناها 12، المسافة اللي مال الكافيتي يكون يعني ما تقل عن 3 ملم، خوش او سنتي ما 3 يعني. زين الدبث هم يدينا ليش اسمه للهاي الريستوريشن ريزيستنس، انه اذا كل ما كان الدبث زايد شو يصير عندنا؟ راح يصير يعني الحجم مال الاملجم اكثر، فلما يصير حجم الاملجم اكثر فراح يصير بها قوة اكثر، فيكون الدبث اقل شيء 1.5 الى 2 ملم، هذا مقبول. بس طبعا هذا يعتمد على الكريز، اذا الكريز بيمتد يعني ديب واصل فنكون نشيل الكريز كله. بس هذا الايديا من 1.5 الى 2 يعني من عندك انيشال كريز، والكريز مثلا ما بي نص مليم ويروح، احنا ما نستمر بنص مليم، لازم نحفر زايد حتى ناخذ من توث ستراكشر. لهذا قلت لك الاملجم هي نوت كونسيرفاتيف، يعني ما تحافظ على الستراكشر مثل الكومبوزيت بس شيل الكريز وخلي اسيد اتش وادهيزيف وكومبوزيت. هذا الفرق. شنو بعد عندنا ما ذكرناه؟ تقريبا ذني الاغلب. عندنا هاي الراوند لاين انجل، شو يقصد بيها؟
الراوندد لاين انجل احنا مو سوينا مثلا بريبريشن صعدنا لاين انجل. شنو اللاين انجل؟ ماخذيها اكيد بالاناتومي بدنتال اناتومي، انه اللاين اللي يتكون بين وولين. عندنا مثلا نفرض مثلا هذا الفلور هو البالبل فلور والكاسب او نسميه الباكل كاسب باكل وول. هذا راح تكون شنو لاين بينه وبين هذا، حيصير زاوية تقريبا. هاي الزاوية يكون ما نخليها حادة، ما نخليها زاوية قائمة، يعني نمشي عليها مثلا بالفيشار شوية نخليها مثلا بها راوند منفرجة شي. هاي ليش؟ تخيل مثلا نخلي الزاوية حادة، فراح يصير الكونستريشن مع الفورس لما بالماستيكيشن او شي راح تركز على هاي المنطقة اكثر شي، فراح تسوينا فراكتشر او بين بهاي المنطقة او تسبب مشاكل اخرى. بس اذا صارت راوند راح الفورس تتوزع، توزع الفورس راح افضل يعني عمود ثقل. هذا تقريبا كافيتي اوت لاين للكلوزر سيرفيس الكلاس 1. هيك تقريبا راح يكون الشكل بالنسبة للسكند مودر لور سكند مودر. ها طبعا هذا رسمت الموضوع على الفيديو الجديد. بعد هذا الفيديو كلش مهم بالنسبة للمرحلة الثالثة اللي يستوون طابين، يعني صراحة انصحهم ينتظروا كلش، لان هذا تحت اول شي راح تبدي تشتغل باكل بيت كلاس 1 باكل بيت، راح تبدي تجرب وتخطئ بيه، فكون تعرف شلون تبدي بالباكل بيت. هذا ان شاء الله بيكون فيديو قصير، هو ما بيشتغل سهل. انتظروا الفيديو القادم، خلينا نروح ننتقل للعملي. يلا نكمل. ايش عندنا هنا؟ عندنا راح نبدأ البريبريشن الشكل العملي الكلينيكال. اول شيء التوث السكند مولر، خلي واضحة. هاي الميجيال فوسا وهاي السنترال وهاي هاي الميجيال وهاي السنترال وهاي الديستال فوسا اوبت. عندنا هذا الجروف وهاي الكاسبات. راح نبدي شلون نوضح شلون نسوي كافيتي. يلا اول شي راح نحتاج قلنا نبدي بالراوند. هاي الدبيرات نبدي بهذا الراوند تقريبا حجم وسط، هو تقريبا اشوف يمكن واضح لو مو، خلينا نوضحه شوية. هذا الحجم راح نبدي بيه. هاي الهاند بيس الانجل هاند بيس هسه تقريبا. قلنا احنا وين راح نبدي بالديستال والميجيال والسنترال بالراوند بير. خلينا يكون راح نبدي البريبريشن. اول شي تكون المسكة مال الهاند بيس صحيحة تقريبا، يعني او حسب عندك مسكة تقدر، وتقدر هاي المسكة انا متعود عليها هيجي عمود بيها شوي يعني سبورت لك، والاصابع لاني تثبتهم بمكان بالهاي على الدنتشر. هسه جاي نسوي نبدي البريبريشن. اول شي عندنا نسوي بريبريشن للميجيال والديستال والسنتر فوسا. نخلي التب مال راوند بير يعني تدخل كلها. ورا ما كملناهن الدنيا ايش صار عندنا شكل النهاية تقريبا. هنسوي فوكس عليه شوية. عندنا ميجيال سنترال وديستال فوسا. نبدأ الخطوة الثانية شنو هي؟ انه نوصل بيناتهم بالفيشر. نغير الراوند مثلا ونجيب الفيشر. نجيب الفيشر تقريبا خلينا نسوي كمان فوكس عليه. هذا الفيشر بير راح نستخدمه، شوفوا قياسه شوفوا حجمه. خوش راح نبدأ نستخدمه. حلو. ندخله بالهاند بيس، نفتح الهاند بيس القفل مالته ونحكمه. حلو. صار عندنا حاليا هاي الفيشر. نبدأ الخطوة الثانية اللي هي شنو هي؟ انه نوصل بين الديستال
والسنترال فوسا والمجيال والسنترال فوسا، نمشي على الكاسب تقريبا، تشي نوصل بيناتهم. وين المجيال للسنتر. نذكر احنا ما ننزل لجوا، نحاول يعني يعني الكمشة مالتنا ما نخليها نضغط جنجاي فالي، يعني على مستوى واحد، على بلين واحد ندخل هذا. شوف شلون تقريبا نتوصل بيناتهم. ورا نكملنا نبدي نسوي التعديلات مال اوت لاين فورم، شوي نسوي لها وايدنج للكافيتي. بس ايش حصلنا عندنا؟ وين البروب؟ ايش حصلنا تقريبا؟ خل نشوف اياها. حصلنا تقريبا على بلين واحد صار على يعني خط واحد. ذني نبدا شنو نسوي الاوت لاين، نعدل هذني الكسب، نمشي على كل كسب ناخذ من هذا شويه بشكل يعني على يعني اللاين مع الكسب. نمشي على لاين. تقريبا حاليا هسه صار عندنا شلون الحرف الزائد، هاي من هنا. هاي ايش عندنا هسه الخطوة نسوي الفلور. طبعا ما نبين الشكل مالتها لان كلش، لان الفلور مالتنا مو شو اسمه ما مرتب ومو ناصي كلش. بما نسوي الفلور قلنا نسوي الفلور بالانفيرتد، هسه يكون فوكس عليها. البي توصل للهاند بيس، توصل كل هذا، تقدرون تجربوها. ايش عندنا هسه نركبه بالهاند بيس مالتنا. الانفيرتد لازم شغله بيه حلوه، انه ما يصير يعني شو اسمه حجم صغير. كيش حجم صغير ما حيصير الفلور يعني يصير فلات، فالحجم افضل شي وسط، او يعني لو وسط لو على قد الكافيتي تاني كبيره، يعني نجيب حجم اصغر من الكافيتي. شغله مهمه، احنا مو طبينا مثلا بالانفيرتد، راح نسوي البدايه طبينا مثلا من السنترال،
ما يصير نطلع من بين كسب وكسب، لان هو مثلا اكبر من هاي بين كسب وكسب، يعني نخرب الاوتلاين فوم. فاحنا مثلا مو ضبينا من هنا وجاي نمشي على الهاي او نسوي الفلات هذا ونرجع منه ونجي لهنا. اي من نطلع ورا المفروض من نطلع من هنا من السنتر المكان اللي ضبينا بيه. هاي شغله مهمه على مود من نخرب الاوتلاين احنا اشتغلناه. شوف تقريبا شلون صار تقريبا الفلات، ما بي اي كاتش يصير مثلا بالبروب لما نمشي عليه بالبروب، ما بي اي كاتش. تقريبا صار شكل شلون يعني اسوي لكم اياه. اي تقريبا حلو. بقى عندنا هاي المنطقه شوي عدلها بالفشر زايد نطبيها، وهاي المنطقه كذلك، وهنا المنطقات هاي الفوسه شوي عدلها. بس بالفشر ننتبه من ندق الفلور. بقى الفلور شلون حلو هسه بدون ما بي اي كاتش، يعني كلش فلات على مضبوط الفلور. والكونفيرج والدايفيرج شلون نسوي؟ الذني بالفشر شوي نسوي انكليناين. اذا بالكاسب اللينجوال كاسب نسوي انكليناين باكورلي، بالباكورلي انكليناين لينجوالي، يعني 5 دقائق كلش قليل. او تبين اكو شو اسمه عندنا كونفيرج دايفيرج. طبعا هاي شويه يعني الودث مالته قليل شويه نصغره، بس الدبث مالته تقريبا مضبوط. هذا تقريبا ايش قد هذا كله التب الثاني مال الفيشر تقريبا كله 3 ملم، تقريبا داخل نصها، يعني هي 1.5 كافي. 1.5 تقدر تسويها بعد شوية، يعني تنزل الدبث مالتها. ورا ما كملنا بال انفيرتد نرجع للفيشر. قبل ما نكمل بالفيشر عندنا كم شغلة. يعني لازم الشغل مالتنا يكون يعني دقيق شوية، ما نستعجل وما نطب زايد، على كيفنا خطوة بخطوة. يعني الحشو اذا احنا بتأني البريبريشن نسويه اقل 10 دقائق، فاحنا وعندنا امتحان مالتنا امتحانات نص ساعة، فعلى كيفنا ما عندنا اشكال بيه. لازم عندك ادواتك الجاهزة يمك المرر والهاي والبروب والتويزر، والبيرات تكون اضافية، عندك بير اضافي. انا متخاف ينكسر بير، يضيع بير شي، خاوة تبقى تطلب ان البير واحد بألف يعني. ف ما هذا نحتاجه. هسه شي عندنا نكمل احنا، وخطوة بخطوة احنا نسوي دايجنوسيس، يعني انه ورا ما كملنا الخطوة الاولى هسه عندنا بقى نشوف مثلا الاخطاء نحكي نصححها خطأ خطأ. نشتغله. قلنا نحتاج بنا شوية نسوي هاي ناخذ منها شوية زايد، وننتبه انه ما نخرب يعني الشكل مالتنا سويناه. نحاول نعدل الكسبات ونسوي الكونفيرج. وقلنا هاي اللي نسوي ستريت، وتقريبا الكونفيرج الانفيرتد كون سواه يعني، فاحنا ما نعدل عليه يعني خاف ما صار اكو مكان. الكسبات دائما نسويها راونديشن الى هي كسب بها راوند، يعني بنجي عن نسويها عدلات يعني كسبات فيها شوية يعني نكليناين. وحتى اذا حاليا اذا خلينا نشوف والله صار عندنا شوية قاعد يصير شوية كاتش خفيف بالبروب، نقدر بالانفيرتد شوية، بس هو كلش خفيف هذا ما يعتبر يعني. نقدر بالانفيرتد نكمله. هسه عندنا بالانفيرتد جهنا المنطقة سويناها، خلينا نعدلها نساوي الفلور مالتها والبقية، بس يطلع لنا الشكل مضبوط ان شاء الله. واذا ما طلع همات بهاي الخطوة مضبوط هم نبقى نعدل بيه على كيفنا، ما مستعجلين، خطوة بخطوة. وبالاخير الشكل النهائي راح يتم ويطلع شكل مضبوط اكيد. مثل ما قلنا الانفيرت شلون نستخدمه.
والسرعة مال الهاند بيس تكون هماتها نتحكم بيها من نسوي سرعة عالية. شوف هسه حاليا اذا نسوي لكم فوكس عليه، صار فوكس تقريبا ان شاء الله. شوف هاي منها ماكو كاتش، وهنا وهاي شوف شلون البروب يمشي بسهولة، يمشي البروب. فهني ذني اللي يحاسبون عليهم بالتقييم. اول شي الشكل الخارجي يكون على حسب الجروفات والبت والفشر. والشغله الثانيه الفلات بالبل فلور كلش يحاسبون عليه، كلش مهم يكون عندنا فلات وهيجي يصير بيه يعني. عندنا يكون ما ماخذ من الكسب زايد، وما مسوي ان سبورت انامل، يعني المارجن ما طب بيها زايد، والكافيتي ما مسوي كلش ضعيفه وكلش مدري شنو، معدلها. هسه تقريبا هذا شويه بعد يعني بالفيشر بير نسويها وايدنينج. طبعا ما ننسى الكونفيرج والدايفيرج نسويهن ونعدل احنا، راح احتمال يروحن نكون نرجع نسويهن. كل ما نسوي خطوة لازم نرجع نتأكد بالبروب انه ما خربنا الفلور ولا خربنا ذني منه الدوفيتيل والشغلات الكافيتي اوت لاين فوم. تقريبا هذا الشكل النهائي. شوي نسوي لها وايدنينج بقى، خلصنا ما عندنا شي يعني، خلصت تقريبا، بس شوية وايدنينج وهذا. هسه تقريبا الفينش هذا انتهى، خل اراويكم اياها. عندنا بيها كونفيرج. شوف هذا الكونفيرج هو كونفيرج اكلوزالي ودايفيرج جنجايفالي، هاي فكروا بيها. هاي الكونفيرج هنا ستريت، هذا صاير عدل، وهنا هماته، والادنى الفلات بالبل. شوف البرو يتحرك براحته، ماكو شي يعلق بيه. وعندنا هاي تقريبا الشكل. توب. شكرا لكم. وانتظروا الباقي البت.